صباح الخير الشباب، صافا مزيان؟ كي صبحتو؟ عواشر مباركة وعيد مبارك سعيد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. حاولوا تطاجيو صحابكم، الله يرضي عليكم، في لي كومونتير. حاولوا تطاجيو صحابكم في لي كومونتير. شريف بلي الله يرضي. توصل يسالوا الاخوان. وقولوا لي شنو بغيتو نخدمو هذا النهار هذا. واش نخدمو الالين ولا نخدمو ليكسبونونسيال؟ الين راه ديجا قال لي الاستاذ الجزولي يخدمو معاكم. متفقين؟ اولا نخدمو لا باز ديال الفونكسيون. يقول لك انت الاولى، هو قال لي لا. وانت شو منه؟ دونك كيبان لكم الشباب مزيان. صافي نبدا 3 الناس عاوتاني.
دونك نبداو على بركة الله. بالنسبة للآلين، دونك عندنا حنايا هاد العام هذا دو فونكسيون، فاهمين؟ كاين الآلين وكاين ليكسبونونسيال، هما راه بجوج بيهم متفقين، هما راه بجوج بيهم وحدة كتكمل الأخرى. ولا ديفينيسيون اللي نقدروا نعطيوهم بجوج بيهم أو ميم طون هي الآلين فونكسيون ريسيبروك ديال ليكسبونونسيال. يعني شنو هي الفونكسيون ريسيبروك ديال ليكسبونونسيال؟ دونك إلا تلاقاو ليا بجوج بيهم كيطيروا. ملي كنقول لك شي حاجه الريسيبروك ديال الحاجه الثانيه يعني هي العكس ديالها. بحال مثلا واحد، شكون هو العكس ديالو؟ يعني الريسيبروك ديالو هو موانزا. يعني اون فوا كيتلاقى ليا مثلا ان مع موانزا كيطيروا. دونك حتى هنايا ملي كيتلاقى ليا الالين مع ليكسبونونسيال كيطير. ودونك حنا غنشوفو هنا ان شاء الله. كما كنعرفو في لي فونكسيون الشباب، اول سؤال كيكون في لي فونكسيون هو الدومين ديفينيسيون. متفقين؟ يعني شنو هو الدومين اللي معرف عليه هاد لا فونكسيون هادي؟ دونك الالين، شنو هو الدومين ديفينيسيون ديال هاد الالين هذا؟ متفقين؟ دونك دي ديال هاد الالين هذا، متفقين؟ يعني الدومين ديفينيسيون ديالها هو من زيرو بليس لانفين لانترفال اوفر. شنو نقصد لك من هاد زيرو بليس لانفيني يا استاذ؟ مفهوم؟ شنو كنقصد لك من زيرو بليس لانفيني؟ يعني هاد الالين هذا، هادشي اللي غادي يكون وسط منه هنايا، يعني هاد اكس ولا كانت وسط منه اكس موان زا ولا اكس بلس ان ولا يكون شنو ما بغا يكون، هادشي اللي داخل دائما خاصو يكون شنو؟ بوزيتيف. متفقين؟ يعني من حقك انك تغومبلاسي وسط من الالين غير بشي حاجه اللي بوزيتيف. شي حاجه اللي نيجاتيف من المستحيل، وحتى الصفر ما يمكنلكش تغومبلاسي منه. حيت شوف لانترفال منين بادي من زيرو بلس لانفيني، و زيرو اوفر، يعني لانترفال مفتوح. متفقين؟ يعني ملي كنقول لك انا لانترفال هنا اوفر، يعني حتى الصفر ما كاينش، كنبداو من زيرو فيرغول. حتى دابا الا كانت كالكولاتريس حداك ومشيتي ودرتي الالين ديال زيرو غتعطيك ايغور، درتي الالين ديال موان زا ما غاديش تعطيك، فتي زيرو للقدام غادي تعطيك. متفقين؟ دونك هذه هي الحاجه الاولانيه الشباب اللي خاصنا نكونوا كنعرفوا. مفهوم؟ هذه هي الحاجه الاولانيه اللي خاصنا نكونوا كنعرفوا بالنسبه للالين. هو الدومين ديفينيسيون ديالو خاصنا نعرفوا انه داكشي اللي كيكون اونتر الالين كيكون توجور بوزيتيف ستريكتوم. سكري. دونك ادوس هذه الحاجه الاولانيه. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية، الحاجة الثانية ديال هاد الآلينات. الله الشباب، ما فهمتش صحابكم فين كاينين؟ حاولوا تصيفطوا ليهم اللي الله يرضي عليكم ولا طاجيوهم. طالع معايا 3 100 و دونك كاينين دي بروبريتي اللي كنخدموا بهم، يعني واحد العلاقات اللي خاصنا نكونوا كنعرفوهم ضروري في الالين، كنخدموا بهم في لي زيكزيرسيس. متفقين؟ مثلا عندي الالين ديال ا فوا بي، عندي الالين ديال ا سور بي، عندي الالين ديال 1 سور ا، عندي الالين ديال ا على بويسونس ار. متفقين؟ دونك
هادو شحال تيساويو؟ هادو علاقات خاصنا نكونوا ضروري حافظينهم الشباب، متفقين؟ راه ماشي كيجي مثلا في ليكزيرسيس كيقول لك مونطري الالين دو ا فوا بي شحال كتعطيك، ولا الالين ديال ا على بي شنو كتعطيك، ولا شي حاجه بحال هكا. لا، انت خاصك تكون عندك في دماغك، وخاصك تعرف وقتاش كل مره شنو كل مره وقتاش فين هي اللي غادي تخدم بها، متفقين؟ دونك الالين ديال ا فوا بي شنو كتولي؟ هي الالين دو ا بلس الالين دو بي. يعني البرودوي شنو كيولي؟ كيولي لا سوم، وبحال كنديفلوبيو داك الالين اللي عليهم بجوج بيهم. هنايا لا ديفيزيون شنو غادي تولي؟ غتولي سوستراكسيون. دونك الالين دو ا موان الالين دو بي. هنا الالين دو ا دو 1 sur ا هي موان الالين دو ا. وعندنا الالين ديال ا على بويسونس ار، يعني شي حاجه لداخل وفوق منها واحد البويسونس. كيقول لي في الالين من حقك انك دات لا بويسونس تهبطها، يعني تهبطها لهنا حدا الالين اللي غادي تولي هي ار الالين دو ا. هادشي هذا غيولي كيبان لكم في التمارين كثر، متفقين؟ غيزيد يبان لكم في لي زيكزيرسيس بزاف. دونك هادو دي بروبريتي اللي كنخدموا بهم، ماشي ديما ولكن مهم ضروري خاصهم يكونوا في الدماغ. فاهمين؟ شنو غادي نزيدو؟ غنزيدو شي تويشيات لي اساسيه. مفهوم؟ اللي هو قلت لك قبيله الالين ديال ليكسبونونسيال شحال كتساوي؟ الين ديال او اكس، هذا هو الالين وهذه هي ليكسبونونسيال. قلت لك قبيله واحد لا ديفينيسيون صغيور وعادي. قلت لك الشباب واش كيبان لكم؟ واش مفهوم؟ واش مفهوم؟ دونك هنا الالين ديال ليكسبونونسيال دو اكس، الالين طار مع ليكسبونونسيال شحال بقات ليا؟ بقات ليا هي اش اكس. اولا سوا تنطيحو فيها بحال هاد الشكل هذا، اولا ليكسبونونسيال ديال الالين. متفقين؟ راه هما بجوج بيهم بحال بحال، سوا دات ليكسبونونسيال يكون وسط من الالين، اولا الالين يكون وسط من ليكسبونونسيال. بجوج بيهم غادي يطير ليا فيهم الالين، كتبقى الالين مع ليكسبونونسيال كتبقى ليا دات اكس. سي كلير؟ دابا اجي معايا لي زيكواسيون ديال الالين وديال ليكسبونونسيال. المهم دابا نركزوا على الالين بعدا مزيان. هات دونك واحد ليكواسيون اللي خاصنا نكونوا كنعرفوها ضروري في الالين. مثلا كنتي غادي كتحسب في لي زيكواسيون ديالك في الالين، حنا غنشوفوا دي زيكزامبل ان شاء الله. فين تحتي لقيتي الالين دو اكس اتيكالا ا، واخا تعاود دوك جوج الاخرين هادو. دونك هنا قلنا الالين مع ليكسبونونسيال، الالين ديال ليكسبونونسيال دو اكس اولا ليكسبونونسيال ديال الالين بجوجهم، وقتاش ما تيتلاقى ليا الالين مع ليكسبونونسيال تيطير، كتبقى ليا غير اكس. صافي؟ فاهمين؟ دابا الشباب حنا جينا لهنا عندنا الالين دو اكس اتيكالا ا، الالين ديال واحد لا فاريابل كتساوي واحد العدد. انا راه باغي نلقى داك لا فاريابل شحال تيساوي. فاهمين؟ باغي نلقى داك لا فاريابل شحال تيساوي. دونك بغيت انايا نلقى داكشي اللي وسط من الالين شحال كتساوي لا فالور ديالو. باش نلقى انا داكشي اللي وسط الالين شحال تساوي لا فالور ديالو، دونك داك الالين هذا خاصو يطير.
باش كيطير ليا هاد الالين الشباب، هاد الالين باش كيطير لينا بليكسبونونسيال. اون فوا نبغيو نطيرو الالين كندخلو ليكسبونونسيال. دونك هادشي هذا غيعطينا ايكيفالونس اش الالين هنا ديال اكس وهنا ا. هنا غندخلو او وهنا غندخلو ليكسبونونسيال. دخلناها بجوج جوايب بحال ما درنا والو، بحال زدنا واحد هنا وزدنا واحد هنا. دونك هنا الالين كيمشي مع ليكسبونونسيال. شنو غادي تبقى ليا؟ غيبقى ليا هاد اكس هذا كيساوي ليكسبونونسيال ديال من ديال ا. صافي. اجي معايا دابا ندير لك شي دي زيكزامبل في هادشي اولا نكمل الكور. انا ندير لك امثله في هادشي هذا، ندير لي دي زيكزامبل في هادشي هذا باش ندوز. مثلا عطيت واحد الكيسيون الاول، واحد ليكزيرسيس صغيور. وشوفوا معايا. دونك اول حاجه شفناها شنو هي الدومين ديفينيسيون. متفقين؟ ابري شفنا هاد لي بروبريتي ومن بعد شفنا لي زيكواسيون كيفاش تنخدموهم. حنا غنشوفوهم ان شاء الله دابا في لي زيكزيرسيس. دونك اول حاجه هي الدومين ديفينيسيون. دونك غادي نقول لك ديتيرميني دومين ديفينيسيون. نعطيك واحد لا فونكسيون f du x est égal f du x est égal غنعطيك هي ln ديال x موان. متفقين؟ دونك x موان كاينه لداخل. واش تيبان لكم دابا مزيان الشباب؟ دونك ln ديال x موان. دونك انا بغيت نعرف الدومين ديال هادي. غادي ندير دي دو اف. شوف معايا كيفاش كنخدموا الدومين ديفينيسيون الشباب. بعدا دي دو اف دائما كنديرو هي كنبداو ب اكس ابارتيان ا ار. هاد اكس ابارتيان ا ار الشباب ما لا يبانش مزيان. دابا مزيان. يلا شباب. دونك قلنا عطاتك اف دو اكس اتاجال هي الالين ديال اكس موان زيرو. فاهمين؟ قلت لك ديتيرميني الدومين ديفينيسيون. شنو هو الدومين ديفينيسيون الشباب؟ بعدا خبرتكم الدومين ديفينيسيون راه هو اهم حاجه في الفونكسيون. يعني الا ما كانش عندنا داك الدومين ديفينيسيون ما يمكنش نزيدو لي كيسيون اخرين، من المستحيل. دومين ديفينيسيون هو واحد لانترفال فيه عرام ديال لي زيليمون، يعني فيه بزاف ديال العناصر. العناصر اللي كيكونوا عباره على اعداد. مفهوم؟ هو داك لانترفال اللي كيعطينا داك لي زيليمون اللي يمكن لينا نغومبلاسيو بهم داك اكس، يعني تياخذهم هاد اكس هذا. احنا غنشوفوا مثلا حنا درنا دي دو اف ايتاغال اكس ابارتيان ا ار. هاد اكس ابارتيان ا ار دائما كنديروها، ما عندهاش علاقه بالالين ولا بالاكسبونونسيال ولا بشي حاجه اللي قرينا في سانتيام اني ولا في. دائما كدار. مفهوم؟ علاش كنديرو اكس ابارتيان ا ار؟ حيت وقيلا اكبر اونصومبل كنا قرينا هي ار. عقلتو معايا في سانتيام اني ولا هادي قرينا دي زونسومبل، قرينا ار و كي. متفقين؟ و ان، ولكن الكبيره فيهم اللي كنجمعاهم كاملين هي ار. دونك حنايا تا دابا كنديرو اكس ابارتيان ار، يعني اي ريزولطا غادي نلقاو راه اوتوماتيكمون غنلقاوها كاينه في ار. مفهوم؟ مثلا كون مشينا درنا اكس ابارتيان شي اونصومبل واحد اخر، نقدروا الريزولطا اللي غتخرج لنا ما نلقاوهاش كاينه في داك لونصومبل ونطيحوا في مشكل. صافي. هنا شنو قلنا؟ الالين خاصو يكون الوسط منه بوزيتيف. دونك اكس موان زيرو، يعني هادشي كامل ستريكتومون زيرو. دونك كنديرو x appartient à R tel que x supérieur à 1 في حاجة ديال الايكواسيون. ودابا شوف معايا اللير ديالك x كينتمي ل R يعني appartient à R، ولكن x كي داير كبر من واحد. ومنين كنقول لك
يعني شنو هو لانترفال؟ اكس كبر من واحد بحال هكا. دابا هادي هي ار من موال لانفيني بليس لانفيني، هذا الزيرو وهذا الواحد. ملي كنجي استاذ وكنقول لك اكس كبر من ار كبر من واحد، دونك هاو اكس سوبيريور ستريكتومون، يعني من واحد وفين مشيتي؟ مشيتي حتى بليس لانفيني. متفقين؟ دونك هانت ايت ايكال غادي تعطيني من ان وبليس لانفيني. كاين واحد الاشكال عند التلاميذ، واش لانترفال هنا اوفير ولا فيرمي، يعني واش داير بحال هكا ولا مسدود. هنا جهة لانفيني بطبيعة الحال غيكون اوفير، علاش؟ حيت ما يمكنش نسدو لانفيني، حيت الا مشيتي تسديتي هنا جهة بليس لانفيني او لا موال لانفيني ان شاء الله، دونك راه انت وليتي كتعرف ليا انها لانفيني فين كتسالى، وهي راه لانفيني ما عرفناش فين كتسالى حنايا. فاهمين؟ وهنايا عندي ستريكتومون هنا لانترفال اوفر. من الاخر الشباب، هاد لانترفال اوفر و لانترفال فيرمي وقتاش كيكون؟ لانترفال فيرمي كيكون في حاله وحده، اذا كانت هنا عندك او ايغال، يعني عندي او تساوي بحال هكا. متفقين؟ دونك سوا كانت عندي كبر او لا صغر او تساوي، يعني اما سوبيريور ستريكت او ايغال او لا انفيريور او ايغال. صافي؟ دونك هادي كيسيون الاول التفهم. كيسيون تاني غنقول لك سامبليفيي مثلا ا، غنعطيك ا ايطيغال. شوف معايا الالين ديال 4 بلس الالين ديال 12 ناقص ولا بلس الالين ديال 1 سور 9. صافي؟ دونك هنا غنسامبليفيو الشباب اعتمادا على هاد الهضره هادي. متفقين؟ على هاد الالين دو ا فوا بي، الالين دو ا على بي، الالين ديال 1 سور ا، وحنا غاديين. دونك اجي معايا نبداو انا وياك ان شاء الله. عندي هنا الالين ديال 4. اول حاجه هو خاصك دير لا ديكومبوزيسيون لهاد لي نومبر هادو اللي كيكونوا عند الداخل، يعني تفككهم. دونك هنا الالين ديال 4 شحال تتساوي؟ الالين ديال 4 شحال تتعطينا الشباب؟ هي جوج كيبان مزيان دابا؟ صافا دابا؟ دونك نسيت انت كتزيدينا. اللهم لك الحمد. كيبان مزيان دابا؟
الشباب راه اللايف داير بحال هكايا، هادي هي الخدمة ديال اللايف، فهمتي؟ راه ضروري غيحمقك واحد دقيقة ولا جوج. دابا مزيان ولا لا؟ لا، واش باين ولا ما باينش؟ ميمكنش غير نكمل. بما انكم غير جوج، كيبان لي انايا ندوز الواتساب وندير هاد اللايف هذا. دابا مزيان. دونك شوف معايا، قلت لك سامبليفي. الالين ديال 4 بلس الين دو 12 موان ولا بلس الالين ديال. دونك غادي تسامبليفي بهاد لي بروبريتي هادو اللي عطاتك انا هنايا. صافي، اجي معايا لهنا. هنا قبل ما تسامبليفي خاصك تبين بعدا هاد لي بروبريتي، يعني يبانوا ليك تما. هنا عطيت الالين ديال 4، دونك خاصك ضروري تبين لي شي وحده منهم. سوا داك الين دو 4 غادي تخدمها على شكل برودوي، ولا دير ليها لا ديفيزيون، ولا شوف شنو غادي دير ليها. متفقين؟ دونك الالين ديال 4 شنو هي؟ نقدروا نكتبوها هي 2 على بويسونس 2، يعني هي 2 او كاري، حيت 4 هي 2 او كاري. فاهمين على هاد الهضره؟ بلس الالين ديال من ديال 12. 12 شنو هي؟ هي 3 فوا 4. هادي فاهمين عليها؟ هنايا عندي الالين ديال من ديال 1 على 9. دابا اجي معايا غنبقاو نطبقوهم الله يرضي عليك. دونك هنايا عندي الالين ديال 2 على بويسونس 2، دونك عطيني شي وحده فيها لا بويسونس، هي هذه اللي قدامك. عندك الالين ديال على بويسونس ار، دات لا بويسونس كيهبط، دونك هاد لا بويسونس هذا اللي هو 2 غادي تهبط لتحت، دونك غادي تولي ليا هي 2 الالين دو 2. هادي مفاهمين عليها؟ عندي الالين ديال 3 فوا 4، دونك هي الالين ديال ا فوا بي. الالين ديال ا فوا بي شنو كيولي لا 100. متفقين؟ دونك كيولي هو الالين دو ا بلس الالين دو بي. دونك غادي تعطيني هي بلس الالين دو 3 بلس الالين دو 4. وعندي الالين ديال 1 على 9، دونك 1 سور 9. الالين دو 1 سور 9 متفقين؟ الالين ديال 1 سور 9 شحال كتعطي؟ 1 على ا، يعني 1 على شي عدد شنو كتعطينا؟ هي موال الالين دو ا. دونك 1 على 9 غادي تعطينا هي ناقص الالين ديال 9، دونك هانت هي موال الالين ديالنا. فاهمين الشباب ولا ما فاهمينش؟ هادشي واضح ياك؟ مزيان.
دونك هنا غتبقى ليا 2 الالين دو 2 بلس الالين دو 3 بلس الالين دو 4. واش كاين ما نسامبليفيو فيها ولا لا؟ وي، هي عندي وحده اخرى انايا، عندي الالين دو 4. شوف كيف رديتها، شحال عطاتني في النتيجه ديالها؟ عطاتني 2 الالين دو 2. دونك هاد الالين ديال 4 هي جوج الالين جوج، عاوتاني موان الالين ديال 9 شحال هي الالين ديالاش ديال 3 او كاري، حيت 9 شناهي هي 3 او كاري. عاوتاني غيهبط بات لا بويسونس، راه كنبقى كنلعب غير بهادو، جوج الالين دو جوج بلس الالين دو 3 بلس 2 الالين دو 2. هاد 2 هادي غادي تهبط، غادي تولي ليا موان 2 الالين دو 3. دابا اراديك الحسابات، يلا حسب. عندك هنا 2 الالين دو 2 بلس 2 الالين دو 2 شحال هي 4 الالين دو 2. سي كلير. عندي الالين دو 3 موان 2 الالين دو 3، دونك هي موان الين دو 3. فاهمين؟ فاهمين؟ هادو راه ما تيجيوش، الاغلبيه راه ما تيجيوش في دي كيسيون بوحديتهم، تيجيو لك سامبليفي بحال هكا، ولكن راه كيجي داكشي وسط الفونكسيون. واش فهمتوا؟ راه كيجي داك العجب وسط من الفونكسيون، يعني انت خاصك ضروري تكون كتميتريزي هادشي هذا. والبروبليم وسط من الفونكسيون راه ما كيقولكش ها باش غتخدم وها باش غادي تخدم، صافي يلوح لك الكره نتايا. انت خاصهم يكونوا عندك كلشي في دماغك، وقتاش نخدموا بهادي وقتاش نخدموا بهادي. دونك troisième كيسيون غادي نقول لك résoudre l'équation. متفقين؟ دونك résoudre l'équation. غنعطيك دابا دي زيكواسيون ونصيبوهم، يعني معادلات وماشي العاديين، يعني اللي فيهم الالين. دونك عندي الالين دو اكس موان 1 est égal à 0. هذه ليكواسيون الاولى. مزيان دابا الشباب، كيبان مزيان. دونك عندي الالين دو اكس موان 1 est égal à 0. دونك هذه ليكواسيون الاولى. الشباب نقول لكم واحد الهضره، قبل ما تبداو اي ايكواسيون، قبل ما نبداو نخدموا اي ايكواسيون سواء في الالين سواء ان شاء الله في ليكسبونونسيال، خاصنا نصيبوا دومين ديفينيسيون. حنا تعقلوا معايا شحال هادي ملي كنا كنقراو في الكاتريام وفي السانتيام وزيد وزيد، كنا كنصيبوا معادلات الى عقلتو ياك، يعني كنا كنصيبوا ليكواسيون، وداك السوليسيون الاخراني اللي كنلقاوه ملي كنشدوه وكنغومبلاسيوه في ليكواسيون شحال كيعطينا زيرو. مفهوم؟ دابا هادشي هذا علاش قلت لك، حيت يقدروا يخرجوا لك دي سوليسيون ما كاينينش في الدومين ديفينيسيون. مثلا نقدر نبقى غادي كنحسب انا هنايا وتخرج ليا مثلا موان 3، ولكن موان 3 راه ما يمكنش نغومبلاسيها وسط من الالين. فهم؟ دونك الدي ديال ليكواسيون هي كنديرو اكس ابارتيان ا ار تيل كو داكشي اللي وسط. شوف والله العلي العظيم دونك قلنا اكس ابارتيان ا ار تيل كو اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو. هاد اكس هادي منين جبناها من وسط الالين. دونك حنا قلنا داكشي اللي وسط الالين خاصو يكون بوزيتيف. اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو، دونك الدومين ديفينيسيون يعني هو زيرو تاع لاش تاع بلوس لانفيني.
لانفيني اوفير و زيرو اوفير. راه قلنا علاش، متفقين؟ حيت لانفيني ما يمكنش تسد وحتى الزيرو ما يمكنش تسد، حيت عندي ستريكتوم. دونك نرجعو ليكواسيون ديالنا دابا نصيبوها. ملي كنصيبو الدومين ديفينيسيون est égal à 0 كنديرو équivalence h ln du x est égal à 1. équivalence دونك واحد صيفطنا ليه ولا موان 1 صيفطنا ليه ولات 1. باش غنطيرو الالين دابا بغينا نحيدوه. دونك دابا وصلنا لهاد المرحله هادي اللي هي الالين دو اكس اتاكال ايكيفالونس. منين بغينا نطيرو الالين شنو دخلنا عليه؟ دخلنا عليه ليكسبونونسيال. دونك هنا كندخلو ليكسبونونسيال وهنا غندخلو ليكسبونونسيال. يعني شنو غتبقى ليا؟ ليكسبونونسيال على بويسونس واحد راه حتى هي او. دونك هاد ليكسبونونسيال هادي واحد الاشاره، هاد او هادي في لا فالور ديالها في كالكولاتريس كتعطيك 0,7. دونك 2,7 باردون 2,7 واش كاينه في هاد الانترفال 0 بلس لانفيني ولا ما كايناش؟ كاينه. دونك كنديرو اس est égal هي او. شي سؤال الشباب؟